دابا ان شاء الله جا الوقت ديال البريوش. هنايا عندي 4 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق معاهم قبيصه ديال الملح. انا غندير كلشي في العجانه ياكو. عندي هنايا 2 معالق كبار ومعلقة كبيرة ديال خميره العجينة ها هما، وجوج ديال السنيده، 2 معالق كبار السنيده. ما قلتش، قلت 2 معالق كبار. واخوتي راني دايخه انا راه وكالة. 2 معالق كبار ديال السنيده ومعلقة كبيرة ديال خميره ديال العجينة. عندي هنا 4 كاس ديال الزيت ها هو ياكو. عندي بياض بيضة والصفر انا غندهن به، ها هي بياض بيضة ها هي. عندي هنا خمارة حمراء نصها، ما ديروهاش كاملة، انا باقي عندي واحد شوية، ها نتوما راه نصها، ما ديروهاش كاملة لان عندنا خميره العجين باش يجينا مفشفش. وعندي واحد فانيلا باش تنسمو لينا. انا غندير هادشي كما قلت لكم في العجانه، غنديرو مع كاس ونص ديال الحليب دافي. غنحاول نخلط انا شي شوية. وغندير عليه هاد كاس ونص ديال الحليب دافي ها هو. اللي ما عندوش الحليب وعندك نيدو، غديري 2 معالق كبار ديال نيدو وغديري معاهم كاس ديال الماء صافي. وغندي العجانه يدور ليا هادشي ونرجع معاكم. هي التعجنات راه ملي كتقيسوها كتلقاوها هشيشه، ولكن ملي كنقيسها بحال هكا هانتوما كتلصقش ليا في يدي، هشيشه وما تتلصقش في اليد. دابا غنحيدها من هاد البول وغادي ندير ليها الزيت من التحت، غندهنها وغنخليها تخمر. هانتوما حيت رطبه ما غاديش نقصحوها وما نخليوهاش ثاني بزاف. دابا غندير شوية ديال الزيت من هنا وغنرد فيها العجينة ديالنا، غنرشها من الفوق وغنغطيها ونقادها بحال هكذا. بعدا غنكمسها بحال هكا نبقى يديها صافي، نخليها تخمر على خاطرها ونرجع معاكم. خمرت غنخرجها، ها هي خمرت، حيت مازال كل مرحلة غنخليها تخمر شوية. غنقطعها على 3، اييه نخرجوا منها بعد الخميره. باش ترسل ليا بلاطو شوية صافي. وغادي نقطع على 3، نحاول يكونوا متساويين. ها الاولى، الصراحة انا كنعبر. ها الثانية، ها الثالثة، شي شويش ماشي صافي. نلويهم، غنترقات تبعك العجينة وكندير ديك البويقات بان العجن راه هانتوما شوف العجينة راها مدلوقه وناجحة. صافي نحط البلايصه شي شوية ومن الفوق شي شوية حتى هادو صافي. غادي نديرهم بثلاثة وغنخليهم يرتاحوا عاوتاني شي شوية ونتلاقاو. صافي غادي نديرو الزيت هنا، ها هي راه خمرات شوية، وغنطلق بحال اللي كنطلق الرغايف حتى يبان لينا سطح العمل. نطلق. كطلق وهي كتمشي معاك. تجبدي تعاوني بالتجباد. باش ما تجيناش معجنه، تجي مهويه. تفرشي الزيت باش تزلق معاك. صافي بحال هكذا. هاد الجناب كيبقاو كنمشيو فيهم جينا. حاولوا صافي نوريكم وحده. صافي الزبيده راه ذوبتها وخليتها تدفى. الزبدة ديال التوراق انا هنا كندير اللذة. هانتينا وقت ما نتني ندير الزبدة. هانتوما صافي تنيت الاولى، غنتني حتى الثانية حتى هي غنجيبها هنا ونبدا نقادد بيديا. كلشي غيتلوى، كلشي غيتخبى. هانتوما وعاد نجيب هادي من هنا. هذا واحد البريوش كيجي خفيف. هانتوما هناخدو صافي. ندهنت هادي شوية الزبيده من هنا، ندير هكا، ندير هكا، وندير هكذا. هانتوما هانتوما الطريقة. صافي نخليها ترتاح تاني. غنسالي هذاك الكويرات اللي عندي باقيين عندي ونخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة ونرجع معاكم. صافي غندهنو شوية باش ما يلصقش ليا هادشي. ها هي راه اختمرت. ما نحاولش نرقق بزاف، ما تبقاش غليظة بزاف. نتوما على 4. ها اللي بقى عندي ديال الشوكولاطه الدهن، غندير معكم الاولى شوكولاطه الدهن والثانية غنديرها نكمل بهاد الشوكولا هذه. المهم اللي عندكم في الدار غتقضيو به. صافي غادي نحاول ندير هنا الوسط هكذا، ندور غير ندور ونخليها مرخوفه، ماشي تبقاو تزيروا هكا. ها ونحط هنا الوسط ونحط صافي. بما ساليت العجينة ديالي بحال هكا، جات على هذا الشكل هذا. دابا انا غنغطيها بالسلوفان وغندير لها شي زيف وغنخليها تخمر. من بعد ملي غادي تخمر غندهنوها بالبيض. مع الخل. دابا هانتوما راه خمروا، كاين اليوم البرد تعطلوا ليا في الخمير. دابا غادي ندهنهم بالبيض مع شوية الخل، ودرت فيهم انايا واحد النكهة ديال الناطه، ديروا تا فانيه الا بغيتو بلاش. صافي غندهنهم هكا، نحيد هادي. راه كيجيو ساهلين في الدهين. الفران راه سخنتو بحال غطيبوا الخبز ديال الدار، خصو يكون سخون مزيان، ومنين تحطوهم تدخلوهم تهبطوا العافية شي شوية 180 وديروا غير لتحت تطلع التحميره. صافي انا غندير لهم لوز effilé ها هو. المهم غندير وحده وحده لا اللي عندي، لان عندي شي دراري ما تيبغيوش شي حاجة من الفوق، تيبغيوها simple. انا غندير وحده وحده لا، بحال هكا راه غيتحمروا في الفران. وردوا البال اخوتي لهاد اللوز effilé اللي كيكون خضر، راه بعض الخضرات كيعطيو غير كاوكاو، راه كيكون باين الفرق ما بين الكاوكاو وما بين اللوز. دابا غندخلها الفران ونخليها طيب على مهلها ونتلاقاو. ها هو البريوش ديالنا وجد. شوفوا اخوتي راه دغيا كيطيب، الا كان الفران سخون راه دغيا كيطيب. عرفتي راه هشيش، ها هشيش كيجي بحال مورق. ها نتوما نحل معكم وحده. وهنايا بحال هكا بغيتو تحطوا بحال هكا، تحطوا زليفه فيها نوتيلا ولا شي شوكولاط ديال الدهن ولا العسيله. ها نتوما اخوتي، ها نتوما طايب، ها نتوما كي كيجي. عرفتي راه كيجي غزال، كيجي مورق، كيجي هشيش، ها واحد الريحة طالعه فيه يا سلام. ها نتوما يجي فن ما شاء الله. وهذا ها هو.